السلام عليكم الاخوان، بونجور توس، مرحبا بكم كاملين توجور مع جروب اون لي كينتي. جينا كما صارت العاده باش نشوفوا الكينتي نتاع غدا لاندي لو 8 لو 16 ويت 2021. غيكون فرينيون ان كورس ان مع الوحده قلق صمايم التوقيت المغربي، في كلير فونتان توجور مع اون لي كينتي 1800 مترو البلا. قبل ما نشوفوا الكينتي نتاع غدا ندويو على ديال اليوم صراحه. حد الكينتي لي استنتجنا منه كباز 7 6، كما درنا لها كنا غادي نتخلصوا. جيم لي سيس تعمد دورتو ليكم عليه، يعني كان سير امسوغر في الجيم لي دي جور لي رينيون ان كورس 4 جا مع الجرون فافوري اللي هو الان ان سيس بور صحاب البريزات. لا باز كينتي 7 6 مالك الا تقلب على نمرة وتزيدها وتخلص في الكينتي نتاعك. بوسيبل تزيد تسعود، بوسيبل تزيد الكات دو لي صبحو فافوري وباينين. بالنسبة لصحاب اونلي كينتي فيب من الناس لي كيلعبو عندي صحاح، كانت هادي الباز من لي باز لي تحطو 4 7 2 2 بالاكس هنا مع الناف والسيس خرجناه على برا. بعد مشاورات طويلة واش يتحط السيس ولا الدو، تخدا دو لي صباح كا فافوري مالغري ما لا كانش عندنا في اللعب. مي كما قلت لكم الصباح عاد كيبان الكوت والكوتاج. بالنسبه لعدد الصباح خلاص وكان والو 5896 درهم لي زعمات باش يتلعب ديال العشيه اللي كان فيه لوردر 126 ألف درهم و990. هانئا جروب اونلي كينتي فيب، واحد من الناس اللي كيلعبوا يعني صحيح تا هما يستاهلوا، يعني تا هما راه كيخسروا رزقهم. كل كينتيات كينتي اللي كيتلعب فيه 3000 درهم، كتكونوا 3 باز هكا كومسا، عاد كتقلب فيه على لوردر، وإلا لعبتي فيه 3000 درهم ومشات لك لا باز كتولي خاسر فيه. هانئا وبصحة الناس كازا جروب في جروب اونلي كينتي فيب. هادو كينتيات مشاو. نشوفو نتاع غدا ديال غدا اللي عندنا به الغرض تا هو. اون كومونس افيك لو نيميرو 1 سي ايبيسوديا l'entraîneur Pontal, le jockey Chimno, la corde 16, femelle de 4 ans, 3e, 7e, 7e, 4e, 6e et 6e. وانتوما بالنسبة لكم باش ما يبقاش فيكم الحال، راه اللب راه خديتوه البارح كان 7 6 باش تاخد جوج نمرات ويتعلقوا بجوج بهم في الكينتي. تعاود لي كان صعيب كاين كا اوتسايدر. راه هنا باين طوكار تزيدو هنا 3 الخير ودير دوبل اكس راه تخلص جوج والكات دي فافوري اللي صبحو يتلعبوا. الان صباح ما يتلعبش الصباح مي بون، يعني الاختيار كيبقى ديالكم مالغري راه حنا راه لعبنا داك الان. ملي كتلعب باز وكتلعب رزقك راه كتكون عندك شونس فحال هاديك، راه ملعوبه فيها 13 نمره، شديتيها غتشد فيها جوج لعبات. ملي كيطيح لوردر فيها هو اللي كيكون زوين فحال لورد تاع العشيه مالغري ما خلصش مزيان. هاد الان كيبقى خاسر مع الدو ورابح ساز. غادي ناخدها لكم ك اتونسيون. كنعزلو جميع النمرات اللي يتقدروا يتلعبوا. كما شفتوا حنا راه كنلعبوا حتى 13 نمره كاين اللي كيلعبها في جروب اونلي كينتي فيب، يعني هادو كلهم كيوليو ملعوبين. شنو كناخدوها اللوب اللي هو كيكون لاباس 3 نمرات وكنلعبوا بهم هادشي اللي كاين. اي اون كونتيني افيك لو نيميرو 2 سي ايغو تيلوك l'entraîneur Brand, le jockey c'est Grégory Benoît, la corde 5, mâle de 4 ans, 6e, 3e, 14e, 5e, 11e et premier. كيبقى رابح الان. غادي نضيفو مع صاحبو ك اتونسيون هاد لالين حتى الاخر ونتكلموا عليها. اليوم غنعطيوكم عاوتاني شي نومرات ديال لاباز ونخليوكم نتوما تصرفوا في الكينتي نتاعكم. من بعد راه هاد النومرات لاباز خصكم تستغلوهم من دابا صراحه، هما وجيه مليات اللي كنعطي مره حيت هادشي راكم عارفين راه
فيب و بريفي، الناس كيخلصوا رزقهم باش كياخدوه. دونك خصكم تستغلوه ملي تعطى مرة يعني بنادم خصو يتفرج في لا فيديو كله باش الا كانت شي سيربريز شي حاجه ياخدها. هادشي اللي غنقول لكم باش تقدروا تخلصوا. دونك et on continue avec le numéro 3, c'est Africain Grey, l'entraîneur P P de Noël ou le P de Noël. Donc le driver c'est Paisley. deuxième sixième premier et deuxième في لا ميوزيك نتاعو كيبقى رابح حساس مالغري داك الغلبة اللي رابح حساس سي مور. et on continue avec le numéro 4, c'est Redouane, l'entraîneur des Angles. le jockey c'est Mendy Zabal, la corde 4 56 kg ونص نتاع الثقل. donc on garde 4 ans 5e premier et 4e. غدا عندو premier handicap كيبقى خاسر مع 12. انا غادي نقتلو مالغري غيمشي فافوري صوف غدا الا كوفريت به فحال هداك اللعب طويل راه الا مشى فافوري راه كضطر باش تزيدو. Et on continue avec le numéro 5, c'est Ray Telios Love, l'entraîneur Escoder. le jockey c'est Maxime Guillon, la corde 3 55 kg تاع الثقل. on garde 6 ans 4e deuxième premier 5e premier 8e et 4e. donc pour moi هاد le numéro 5 كيبقى غالب 9 وغادي ناخدو لكم هنا كفافوري. Et on continue avec le numéro 6, c'est Falcon Rennes, l'entraîneur Bardette. le jockey Jorniak, la corde 13, on garde 5 ans, 2e, 8e, 13e et premier في لا ميوزيك نتاع هاد لونغر كيبقى خاسر مع 15. donc automatiquement pour moi c'est mort. Et on continue avec le numéro 7, c'est Jerry, donc l'entraîneur des Angles, le même entraîneur ديال 4 غيديه جيرار موسي. كتبقى عنده premier 5e 10e 7e 10e et 7e في لا ميوزيك نتاعو. لا كورد 9 عنده مالغري خاسر معنا في 14 8 غادي ناخدو لكم كطوكار. Et on continue avec le numéro 8, c'est Half Dancer, l'entraîneur Wessemier. le driver c'est Barzalona, la corde 1 mal de 4 ans 7e 5e 5e في لا ميوزيك نتاعو. دونك الويت كيبقى خاسر رابح الكنز والناف وما خاسر مع حتى شي واحد ولهذا غادي ناخدو انا كفافوري مالغري وما غيعطيوه كطوكار. Et on continue avec le numéro 9, c'est Watts City, l'entraîneur Vermeulen. le jockey Paski 6e 3e 6e 5e et 6e. donc pour moi مالغري خاسر مع 1-5 غادي ناخدو كطوكار. انا كناخدو كطوكار مالغري هو كيمشي كفافوري. دونك الا لقيتو حاطو انا كطوكار راه يعني راه ضعيف واخا فافوري. الا لقيتو حاطو كفافوري وطوكار راه كيكون مجهد يعني العكس. Et on continue avec le numéro 10, c'est Mary Senshi, l'entraîneur Wattel, la corde 15, femelle de 5 ans. le jockey Théo Bachelot, 3e 6e 5e et 11e. donc 10 كيبقى كفيميل برانية على الكاتيجوري نتاع الكينتي تغدا. كلير فونتان 7 بارطون 11 بارطون 16 بارطون دارت فيها 5e صابل فيبري. دونك صابل فيبري 5 لود 11e 55 كيلوغرام. هنا 5 لود 1600 كلاس 2 دارت فيها واحد 4 تيو باشيلو. غدا كلير فونتان كيشبه صراحة 5 لود وجاية كانت هو وبرانية. انا غادي نفضل الرجال عليها وغادي نقتلها سي مور. Et on continue avec le numéro 11, c'est Langue de Minuit, l'entraîneur Wattel. le jockey Demero, le même entraîneur ديال 10. donc غادي في لاكورد 6 اللي هي مرتاحة 3e 9e تا هو براني. انا غادي ناخدو غدا هنا كفافوري. donc le numéro 11 c'est un favori pour moi demain. Et on continue avec le numéro 12, c'est Lady Bog, la corde 10, femelle de 4 ans. l'entraîneur Domingue Garmel. le jockey Hardwin 4e 3e 2e et premier.
دونك ندخلو نشوفو نتأكدو من لي كورس نتاع هاد الليدي. غالبا رضوان اللي هو الكاتخ. دونك هنا شونتي سان كلود ا ريكلامي لونشون اي الكومبينغ 11 بارطون. دونك بور موا هاد دوز كما قلت فهاد التيران وفهاد الحالة غنفضل الرجال على العيالات. غادي نقتل لو نيميرو 12 et on continue avec le numéro 13, c'est Eltra Cole. L'entraîneur c'est Doulouse, le jockey le maître, deuxième, premier, 17e, troisième. Donc كيبقى خاسر مع 7 malgré خاسر مع 7. C'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 14, c'est Soul Dancer. L'entraîneur c'est Almon Radi Mel, le jockey Michel Mel, 5e, premier, deuxième, la musique نتاعو l'accord 2 كيبقى غالب 7 بوحدو 14. donc غالب 7 راه c'est un outsider pour moi demain. Et on continue avec le numéro 15, c'est Walkoz. L'entraîneur c'est Smerzak, le jockey c'est Henrik. كتبقى عنده 10e, 9e, 2e et 4e, 3e. دونك كيبقى غالب 6 اللي حنا قاتلينو خاسر من الويت من لالين تاع الويت لي كيبان ليا صراحة كعود مجهد. دونك غادي تتم الاضافة ديالو هنا كعود ثامن بين فافوري اوتسايدر توكار. Et on continue et termine notre quintet avec le numéro 16, c'est Pettinger. L'entraîneur Combesmel, le jockey c'est Veron. Donc femelle de 4 ans كتبقى خاسرة مع ال1 اوتوماتيكمون غادي نقتلها. شحال الفيميلات بعد هنا؟ 1 2 3 الفيميلات والواحد و4. دونك خدينا الواحد في اتونسيون كفيميل. دونك بور موا لا باز اللي غادي نعطيكم غدا وغيكون من الاخر نهارات اللي غادي نعطي فيهم واقيلا لا باز. الا ما كانش تفاعل وطلعوا الفيديوهات غادي نعطيكم ال11 وغادي نعطيكم 13 جوج نوامر ديال لا باز الكينتي. غادي نقول لكم كان معكم جروب اونلي كينتي فيك. ما تنساوش لي لايك الفيديو ديالنا، بارطاجيو مع صحابكم. بون شانس ا توس اي ا توت اي ميرسي.